صباح الخير عليكم شيرات، كي صبحتوا غاية؟ لاباس؟ اليوم غادي نخدم une tarte commande anniversaire، تاع tarte صغيرة شوية moyenne. هذا هو ال plat تاعها. نبدو بسم الله. هنا عندي 6 حبات بيض، ماشي كبار بزاف ماشي صغار، moyen. راني دايرة la vanille، قرصة تاع الملح. déjà راني خادمه معكم la génoise، هذه بغيت نديرها شوية عالية، درت 6 تاع بيض، كاس سكر. وهنا عندي الفرينة، عندي 8 مغارف ونص، 200 غرام فرينه عبرتها 8 مغارف ونص، وحده تاع la levure. هنا نبدو بسم الله، نطلعوا البيض تاعنا. ندير معاه السكر، هنا دوك نطلع باش ما نديرش الحس تاع ال batteur، دوك نطلع البيض تاعي ونوريكم بعد كي ولا. هنا صاي شوفوا خواتاتي البيض كاع ال mélange تاع البيض والسكر كاع طلع، شوفوا كي ولا. نلبس ال batteur تاعي. هنا شوفوا خواتاتي غادي نقول لكم هنايا انا البيض شوية كان عندي بارد. انا نقول لكم toujours البيض يكون حرارة الغرفة ولا المطبخ، ما ديروهش ما تجبدوش من فريجيدير منكم. انا شوية كان بارد، بصح شوفوا لا شفتوه بارد مبغاش يطلع لكم، ديروا كاسرونه تاع ما هكا حامية وديروا فوقها هذاك وقعدوا تضربوا بالخف تطلع لكم. انا صاي هاني دربتها كملتها. دوك نبدا ندير في نغربل كاع الفرينة تاعي هنايا. هنا قلت لكم هنايا 8 مغارف فرينه ونص حتى 9. نغربليهم هنا كاع، نزيد معاهم la levure، وحده la levure. هنا شوفوا كي تغربلوا الفرينة، شوفي هذوك اللي شيتو كاع هادو يخصوا لكم. نبدا بسم الله، ندير الاولى. نضربو ب spatule ولا مغرف تاع لوح ولا المهم ال mélange. عندكم شوفوا كي راه الشباب، طلعوا من تحت هكا، جبدوا من تحت، خصو الفرينة تهود ثقيلة اللي طلعوا. هكا غير على جهة، غير على جهة، ما تضربوهاش باش ما تهودلكمش هذيك la mousse. زيدوا كان نقعد كيما هكا نخلط الخليط تاعي ونعاود نوريكم. هنا صاي دخلت كاع ديك الفرينة مع داك ال mélange. دوك راني هنا نديرها شوفوا كي راهي شابه، القوام تاعها كي راه شباب. نديرها كاع هكا نفرغها ونديرها في ال four. وال four كل وحده وال four تاعها شيرات. toujours la génoise ما تبغيش النار بزاف، ديروا ال four يحمى كيما انا اللي دايرة ال four يحمى تاعي واحد 5 minutes قبل، خلوه يحمى ايا وديروها طيب. وطفوه لتحت، طفوه من الفوق، ما تشعلوش الفوق، الفوق toujours ما تشعلوش، خاطر شعلوا من تحت وكي تشوفوها حمارتكم من تحت غاية طفوه وشعلوا من الفوق، ونقصوا toujours نقصوا من الفوق باش ما تنحرقلكمش، تقعد داخل العجين من الفوق تقعد تحسبوها طابت. هنا نخلطها هكا شوية. دوك انا خواتاتي ندير هاد la génoise تاعي طيب ونقابلها، ومن بعد ان شاء الله نولو باش ليق تبرد، خلوها تبرد كيما انا درتها الصباح عشية جوية 4، خاطش عندهم l'anniversaire في الليل، جوية 4 4:30 نزوقها، تكون la génoise قد روحها وبردت. هنا خواتاتي ça y est la génoise تاعي طابت، راني راهي بردت. دوك هنا غادي ندير معكم la crème au beurre. دوك la crème au beurre راني دايرة هنا كاس تاع سكر، هنا نطيبو sirop à 117. دوك نوريكم كيف ديروه. هنا ديروا غير 2 مغارف تاع سكر، ما تكثروش، هي قد ما يتشمخ لكم السكر. هاك يا هاك، هنا دوك يتشمخ كاع. شوفوا هنايا هكا خلطوه، كثروش الماء، غير 2 مغارف تاع السكر دوك يشمخوه. دوك انا نديه للنار في الغاز نخليه نطيبه. دوك من بعد نوريكم كيش تعرفوه باش راه وجد ال sirop تاعكم باش نطلعوا la crème au beurre ان شاء الله. هنا خواتاتي شوفوا ال sirop تاعي راه يطيب هنايا. هنا شوفوا باش ما يتحرق لكمش، ما يولي لكمش كراميل، ديروا غير هكا، ديروا شوية مع هكا pinceau، قعدوا هنا تشمخوا غير هاد les côtés هكا، غير هاد les côtés هكا، ما تكثروش الماء باش ما يطيب لكمش يولي لكم ال sirop. راني باغا تاع عاقد غير هكا، كل ما تشوفوا باغي يحمر لكم نقصوا في الغاز وخليوه. دوك انا ندير له كيما هكا ومن بعد نوريكم كي يطيب، نوريكم باش تعرفوه ولا sirop ثقيل. هنا خواتاتي باش تعرفوا ال sirop تاعكم راه وجد، ديروا غير هكا رفدوه كيما هكا وديروها في الماء. هنا كي تشوفوا ولا دير لكم الخيطان كيما هكا، هنا راه واجد ça y est ال sirop تاعكم راه واجد. انا دوك نبدا ندرب في البيض باش نطلعه مع هنا. دوك درت زوج حبات تاع بيض، زوج حبات بيض في 250 غرام تاع دهان، دهان يليق يكون بارد شوية. هنايا ضربت البيض غاية، انتم شوفوا كي ضربته، يليق طلعوه هكا شوية. وهنايا هذاك ال sirop اللي طيبته ها ولا قدامكم راه ثقيل، هو حامية طابخ كيما هكا من الغاز، وبداو ديروا فيه غير هكا، غير خيوطه خيوطه هكا. هكا هو حامي كيما هكا وانتم تضربوه. نضربوه شوية بال batteur باش يبرد، باش الدهان ما يذوبش، تبردوه شوية ولا ديروا شوية تاع ما بارد من تحت وتقعدوا تضربوا. وكان نبردوه شوية ونعاود نوريكم كي نديروا الدهان. هنا صاي شوفوا خواتاتي هنايا هذاك ال mélange راه هنا شوية تفالي، لك شوية يكون دافئ. وكنبدا هنا ندير الدهان. هنا قلت لكم 250 غرام تاع دهان وهنا وزوج بيضات. ديروا غير بشوية دهان، دهان تقطعوه كيما هكا، خلوه شوية في الفريجيدير وتبداو ديروا غير بشوية كيما هكا. هذه la crème au beurre اللي يصنعوا بها les pâtissiers، يخدموا بها. هذه ثاني تجي شابه خفيفة وبنينه. بدلوا شوية la crème au beurre، شوية la crème chantilly. ديروا كاع داك الدهان كاع اللي راه عندكم غير هكا بشوية بال morceau ضربوا. وكان نكمل كاع الدهان تاعي نعاود نوليكم تشوفوها كي جات. هنا شوفوا خواتاتي راني نضرب فيها، شوفوا كي راهي تبيض. انا راني غير بال batteur، اللي عندها pétrin عندها pétrin تعاون بالخف. انا عندي ال batteur ما عنديش pétrin، راني غير بال batteur وراني كون ال pétrin بالخف تطلع لكم. اقعدوا تضربوا فيها حتى تولي كلاخ. دوك انا غادي ندير لها l'extrait. هنا انا عندي l'extrait اللي نتوما l'extrait اللي بغيتوه. انا عندي l'extrait تاع الكركاع اللي باين نديرها لك تجي بنينه، يطلق le goût شباب تاع الكركاع ولا الجوز ولا كل واحد وكيقول له. غادي ندير غير شوية parce que هو شوية قاطع، غير فتيته كيما هكا تجي بنينه ب l'extrait تاع الكركاع، تحسبوا راكم دايرين فيها الكركاع. نزيد نضربها شوية. هنا راه جينواز تاعي صايرة هنايا بردت، راني قسمتها، هاي قسمتها على ثلاثة، هاي قسمتها على ثلاثة. شوفوا كي راهي خفيفة. دوك هنا نبداو نشربوا فيها، نشربوها هكا. sirop يكون بارد، ديروا sirop طيبوا، ديروا نص كاس سكر وكاس تاع ماء، خلوه يغلي 5 دقائق ولا وطفوا عليه غير باش تشربوه، خلوه يبرد باش عادة تشربوا به الجينواز تاعكم. شمخوها غاية باش تجي شابه، ما تكثرولهاش باش حتى تولي تسيل. كل واحد كي يبغي، كاين اللي يبغيها مشمخه بزاف وكاين اللي يبغي. صافي دروك انا نبدا ندير في la crème au beurre. ها تاعي اللي طيبتها معاكم، ها لا شوفوا كي جات. نبدلو شوية، ماشي غير la crème، درت كل خطره حاجة. هنايا ندير الطبقة الاولى غير هكا، فوتوها غير كيما هكا هكا. ريحتها تهبل بهذيك l'extrait تاع الكركاع، غير شوية ما تكثروش. دوك انا نكمل، دوك ندير طبقات تاعي كاع طبقه فوق طبقه، وندير لهم la crème au beurre ونعاود نوليكم. هنا صاي خواتاتي راني درت كاع، درت الطبقات تاوعي هنايا كاع، هنايا راني سقمتهم هنايا. دوك هنا درت لها la chantilly، هنايا المولاتها قالت لي ديري la crème au beurre لداخل، ومن فوق دوك ندير لها كاع la chantilly، دوك نغلفها ب la chantilly خاطر غندير لها غاناج. هنايا راهي عندي la chantilly، déjà la chantilly راني قلت لكم عليها، راني حطيتها في القناة كي خدمتها. اللي عندكم اداه اللي عندكم خدموا بها، انا عندي هذه غير هكا وفوتوها كاع للاخر. زيدوا منها ثاني هكا في les côtés هكا، بلعوها غاية هكا. هكا شيات، ما تكثروش la chantilly باش ما تقهمكمش، تجي بزاف la crème فيها تقهم. دوك انا كاع دوك نغطي كاع la génoise تاعي، نكملها ونعاود نوريكم كي نزوقها. هنا صاي خواتاتي دوك عندي، دوك غادي ندير الكاناج. هنا عندي la crème fraîche، ها على هذه قوطي تاع 20، ها هنا 20 سنتيلتر. هنا عندي 200 غرام تاع دهان. دوك نروح نحمي هاد la crème fraîche. هنا عندي هنا 200 غرام تاع شوكولاط مقطعه، ودوك نحمي هاد la crème fraîche تاعي، نحميها ونعاود نوريكم كي نخدمو كاع. هنا صاي راني ذوبت la crème fraîche تاعي، حمات غاية، ونفرغها فوق هذاك الشوكولا. هنا دوك تذوب كاع، هنا راهي تذوب، حامية، تكون حامية باش تذوب لكم الشوكولا. هكا غير بشوية، انا راني درت غير شوية صغيرة، نتوما ديروها في ال récipient شوية كبيرة على هادي. هنا خواتاتي صاي راني la tarte تاعي راني درت لها la crème fraîche، la crème chantilly كاع دورتها ب le tour. هنا راني الكاناج تاعي هو لهنايا راه برد، ياغي برد شوية. هنا دوك نفرغها كاع على la tarte تاعي. خليها كاع يهود كيما هكا، كوب de spatule قعدي تهودي فيه. هكا غير مغرف كيما هكا وهودي غير بشوية مشيه، دوك يمشي كاع من هنا. انا هنا دوك غادي ندير حاشية، هنا دوك نخليها تريح تقدر بروحها، ونعاودو نولي باش نزيدو نكملوها الزواق تاعها. صاي الشيرات هنا la tarte راني كملتها، هاي شوفوها كي جات، زوقتها درت لها هنايا les fraises مع la gelée هنايا، والزواق كل وحده والزواق تاعها. انا اللي بان لي هذا الزواق درته هنا، درت لها la gelée باش يبان الاخر، درت هذه la feuille d'or وشوية تاع كركاع والشوكولا اللي عندكم. هنا درت هنا ب la pâte à sucre، درت لها كتبت لها عيد ميلاد سعيد رهف. وهذه هي la tarte تاعي تاع اليوم، صورتها معكم، نتمنى لها ان شاء الله طول العمر، العقوبة 100 سنة، تربى في عز والديها ان شاء الله. وهذه هي خواتاتي، الا عجبتكم la tarte ديروا لي j'aime، وما تنسونيش بالاشتراك، وقارعوني ان شاء الله في الفيديو الجاي. مع السلامة.